كتقول يا محمد عاود لي شي حاجه. محمد ولدي، محمد انت ولدي، محمد يا الكبده ديالي، محمد يا امي، يا محمد يا ولدي. وهنا غادي تنهار وخص اي مغربي يحس بهاد المراه مور الجبال. بغينا بيان حقيقه، بغينا بيان حقيقه، بغينا نناقشوا مشكل محمد في البرلمان. علاش لا؟ علاش اي اداره تخرج ببيان؟ يا محمد بغيت نخلي هاد المرأة تركع قدامكم، بغيت نخلي هاد المرأة تبكي قدامكم، بغيت نخلي هاد المرأة تعذب قدامكم، بغيت نخلي هاد المرأة تحسوا بها، بغيت نخلي هاد المرأة باش أن أي مغربي يحس بها. مسكينة أم محمد راعي الغنم اللي ما عرفناش واش قتلوه ولا علم الله شكون اللي دار فيه داكشي. نتمناو ربي يبين الحق ويتخاذ الحق ديال محمد وتسمع الصرخة ديال هاد المرأة اللي نتوما كتسمعوا الصوت ديالها اللي كيزعزع الجبال ماشي غير الارض. صوت الام اللي مسكينة ربي اللي عالم بها بوحدو. يا ربي وهاد العواشر وهاد النهار عندك المبارك يا سيدي ربي انك تبين الحق ديال هاد الولد وتبرد القلب ديال هاد الام. نتمنى انا قصة محمد تكون قصة العالم كله يهضر عليها باش حق محمد يبان.